عليكم، اخباركم يا جماعه؟ ان شاء الله بخير. هنعمل مع بعض النهارده البابا غنوج، وهنشوي البتنجان على الفحم، وان شاء الله هيبقى طعمه كويس جدا، هيعجبكم. يعني الشوي على الفحم غير الشوي على البوتاجاز غير الشوي في الفرن. الفحم اكيد مميز يعني. معانا 3 بتنجانات رومي، هنحطهم هنا على الشبكه على الشوايه على الفحم. ونسيبهم يستووا براحتهم، واهم حاجه نقلبهم كل دقيقتين 3 كده، نقلبهم على الوش. دلوقتي يا جماعه قلبنا البتنجان على كذا وش زي ما حضراتكم شايفين كده. البتنجان بقى طري وجميل جدا، هنطلعه مع بعض، هنسيبه يبرد ونقشره مع بعض. دلوقتي يا جماعه البتنجان برد وهنقشره مع بعض. هنقطع اول حاجه الجزء ده بالسكينه، بعد كده هنقشر القشره بتاع البتنجان. نقشره كله بنفس الطريقه دي. نقلب البتنجان الناحيه التانيه. القشره بتطلع سهله وبسيطه خالص. وبكده يا جماعه تكون البتنجانه معانا جاهزه. نفرمها كده بالسكينه. تقطيع بسيط كده، بتتهرس على طول معاك لانها مستويه كويس. كده البتنجان جاهز للتتبيله على طول. ونقشر برضو نفس البتنجان ونهرسه بنفس الطريقه دي، وبعد كده نتبله كله مع بعض. دلوقتي يا جماعه بعد ما هرسنا البتنجان مع بعض، ممكن نشتغل عليه على كده، وفي نفس الوقت ممكن نضربه في كبه. يعني اللي عنده كبه يضرب في كبه، اللي ما عندوش كبه يشتغل على كده، يضرب البتنجان على كده، يحط التتبيله اللي هنحطها دلوقتي على البتنجان بنفس الطريقه دلوقتي. دلوقتي هنجيب الكبه، هننزل فيها البتنجان كله. تمام. بعد كده معانا هنا ربع معلقه كمون، ربع معلقه فلفل اسود، ربع معلقه بابريكا، ربع معلقه ملح، فصين توم مهروسين. دول هنفضيهم كلهم هنا على البتنجان. ومعانا هنا عصير ليمونه كبيره، هنفضيه برضو على البتنجان. ومعانا كمان معلقتين خل. وبعد كده يا جماعه هنضيف عليهم نص كوبايه طحينه، مقدار نص كوبايه طحينه. وهنضرب كل ده في الكبه ضربه بسيطه جدا. كده يا جماعه بقى معانا البتنجان جاهز. ودلوقتي يا جماعه هنفضي البابا غنوج مع بعض. دلوقتي يا جماعه ممكن نحط عودين بقدونس للتزيين، وممكن تقطع عليه فلفل اخضر قطع صغيره وتحطها عليه برضو، بيبقى طعمه كويس جدا. وان شاء الله تجربوها والطبق يعجبكم ان شاء الله. مع السلامه.